أزول مسا الخير في الأوان يا سيما نوان إوي قذي تبان أو دينيا مرحبا يسوان إذي كلت نظام السجامة كتويم كلاس وجدها وندلار وستات أشكيت خاص كمية تاع زريغ بلي وتندم بيمانا. أحلى سلام لأحلى متتبعين. اليوم حبيت نشكركم على تعاليقكم الجميلة. عمري ما لقيت تعليق سلبي، هذا ما يجعلني نفرح بزاف ونكمل المشوار للقدام ان شاء الله. اليوم كما راكم تشوفوا كولا جبت لكم وصفة بريوش خفيفة مورقة وبنينة في نفس الوقت. كملوا الفيديو حتى الاخير حتى تكتشفوا الاسرار اللي في هذا البريوش باش خرج هكذا. كيفاش نقول، لونه هايل وشكله هايل ومذاقه ما نحكي لكمش عليه، راه فارغ من الداخل، ما اللبابه ما كاش، وهاش هذيك اللبابه الموجودة فيه تتاكل كي القطن. نقول لكم تبعوني حتى الاخير ان شاء الله يا ربي تفرحوا بهذه الوصفة. راني غاكد البريوشه كي خما كان كاشي طوليتينا كنا تستعفوا شوية مي روح غسل قاد سيقاد الحارة باركوني يديا لا طون ديالي البريوش. ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire شباب اللي يشجع كولا، ونبداو على بركة الله. ذي la recette كاين البريوش بوسي نحواج كيلو الفرينة وين يبغى la quantité تاع مشطوح ثاني diviser كان les mesures ني ونتفكر ذاك حواج كيلو الفرينة، حواج ذاني ثاون جاي ستمثوت، حواج كاس نيلاتاين الزيت، حواج ربعة غنجايين السكر، وين حمية تزط اذي زاد وين الحمية راه اذي سنقص داني ثاون جاي الملح، la vanille، نحوج ذاني عدد ميكفي parce que ما يسوي كان les ingrédients même تهضر ايوار شوية. نغد la vanille ثملالت voilà وثنجمع يوك les ingrédients يا اسوامان. حبيباتي المقادير اللي درتهم في البريوش هي كيلو فرينه، الا حبيتو كمية اقل نقصوا المقادير. هنايا استخدمت كيلو فرينه واستخدمت بيضة كاملة، كاس زيت، كاس تاع زيت، ملعقة صغيرة ملح، 4 ملاعق سكر. الا ما حبيتوش السكر بزاف ديروا نقصوا الكمية. استخدمت خميره الخبز ملعقة كبيرة، استخدمت واسمو فانيليا، وملعقه خل. نخلطوا كامل المقادير ونجمعوهم بالماء، واسمو الماء اذا كان سخون الحال ديروا الماء normal، اذا كان بارد الحال ديروا ماء دافي. جمعوها وكملوا la vidéo حتى الاخير حتى تشوفوا كيفاش طميت العجينة، كيفاش وصلتها وكيفاش القوام تاعها. حبيباتي كي تديروا الماء ديروا غير بالعقل، خاطر sinon تكلخ لكم العجينة وتوليكم خفيفة بزاف. لازم تعسوها وتديروا الماء غير بشوية. كملوا la vidéo حتى تشوفوا القوام الصحيح لهذه العجينة. voilà داو ذا les ingrédients حوايج كيلو الفرينة، حوايج ثملالت، حوايج كاس الزيت، حوايج ثغن الخل ناخدو تاري غير ذاكيا مية توي مريختو من بعد زمرة ما تسلم ثورة. حوايج ثغن جاي تمقرات كيغس تمثوت، حوايج ثغن جاي تمشطوح الملح، 4 ثغن جايين السكر، ونجم اكل la vanille ونجمع كلش سوامان مثويا مسمض الحي 5 سوامان تياد مثويا إحمي حي جمعت سوامان robinet normal وجمعت la pâte نون سيضوزان وكنا ونتمية rapide خاطر لان وكادو ميستيوار تبعث كان يفاسني ومكي خدم ان شاء الله يا ربي تغايمو كلي تميتريزيم la pâte خاطر كلها تحمية طاس la pâte. حبيباتي هنايا نعاود لكم المقادير كما يقولوا في الاعادة افاده. نقول لكم هنايا درت كيلو فرينه، بيضة، ملعقة صغيرة ملح، 4 ملاعق سكر حبيبات bien sûr، زدت له فانيليا، ملعقة خل، زدت له ملعقة كبيرة خميره الخبز، normalement هذا مكان، وكاس تاع اتاي تاع زيت المائدة. ونجمعوا كامل هذوك المقادير بالماء اذا كان الحال سخون كيما في الصيف par exemple كاين الشميسه ديروا الماء normal، الا كان البرودة درتوه par exemple في الشتاء ديروا الماء الدافئ باش تطلع لكم يطلع لكم البريوش بالخ. اوين ديني كان يستو ثلاث j'aime، يستو ثلاث commentaire يعني اثون اون هي ايوا كنا دايرة فيديو ياك اسفرحت كولا اكون اسفرح ربي ان شاء الله. حبيباتي حبابي ما تنسونيش برك بال j'aime وال commentaire اللي طلع لي الفيديو باش هكذا كولا t'avancer للقدام وتفرحوها شوية. هنايا كما كنت تشوفوا حكمت ال batteur هنا كولا، ما حبيتش نعجنها باليد ولا بال pétrin، ما نخبيش عليكم ما عنديش pétrin، donc اعتمدت تعمدت باش نعجنها بال batteur، واستخدمت هذوك spécial العجين وخرجت لي عجينه ملساء ووصفه ناجحة 100%. حتى تقدروا تعجنوا بها بصح كمية صغيرة. عجينه تاع محاجب درتها déjà في القناة وخرجت لي العجينة مطاطيه والمحاجب خرجوا هايلين. كما كتشوفوا شوفوا كيفاش عجنتني العجينة خرجت الله لا. هنايا حبيت برك نتاكد الى الزبدة ولا المارغرين تاع التوريق ذابت لي ولا لا لا. كما كتشوفوا درت لها مارغرين التوريق. اما كنت ويا ماري غاس la margarine ني feuilletée ري غاس كان شي طاح زي trois tranches ني كان فرقاقين وكزماغت وخدماغت كاس ال batteur اشو خماغ وين spécial نالوك. ومن بعد دمرتي دار plan travail ولكن كان نزرع كيف سي وذينا ما كان نزرع يكليا وذي la margarine feuilletée تيوار شوية يوفسي اريخ تاهي نكيني ني غاس وتغي ما غالا كندير غيمي صباغ دا la cour ولكن غادي تسير دا puisque غاين دوامن à profiter كلا تحميه تطفى من سيخسا الحارة وكلا تلاخ كل تحميه غا تحميه غا سيخسا تحميه غا تفغاتيو تحميه غامان. donc ثلاثي ذي كمية ذي شوية ادو ذي ارجوث شوية سيما غايا البريوشنا وثن كمية وتويم امشي ديفا. حبيباتي هنايا البريوش حطيتو يختمر، donc ما نقعدش نستنى فيه وهو يختمر، خليته يختمر في غرضه. وانا جيت la cour تاعي باش نقيها puisque جا الماء، حبيت نحكم tuyau كولا تعشق الماء وتعشق nettoyage بال tuyau، donc تعمدت باش نجيبكم معايا باش تونسوني ونستناو البريوش تاعنا يختمر. خليته يختمر على غرضه وانا درت شغلي. كملوا معايا la vidéo نقول لكم ونعاود لكم ما تنساوش كولا. اللي دخل ما abonné اش نقول لكم abonnez عند كولا، عاونوا كولا، شجعوا كولا، partagez الكولا، ديروا les commentaires شباب اللي يحفزني واللي يخليني نستمر ونجيب لكم دائما وصفات اقتصادية وبنينه في نفس الوقت. اثاني هذا كيمي كفيغ ذاين كفيغ nettoyage اضحى تختي غير ربيني وانا يسخن sûrement ذا فغار كثينو يويا وهيدا نسوجد ensemble تويم او هاد نخدم البريوشنا وتويم ام كاديب. voilà يفتو ثلاث j'aime مشي ذا وندني غو يفتو ثلاث commentaire encouragez كولا ايوا كني avancer ورزد ذا كيفغي غاون تسفه مع الحاجة من بعد ما ويا سخن وفي غير كثيني يويا donc رصيغه ساكوات parce que يصرعي يطيش ناس تستافوش في شوية وبعد دو غير غرس ذاكي غرزغ تمشي وندني سيني فردن تزما ما تخدم ما directement من كيني كوم هيا تسوى دامي تسيقه وثي طيج ناس تستافو شوية ومن بعد ادخل مغ البريوشينو ارزيغ وغير غرز ذاكي ثورا هان تيفيزيون ذوك les boules. وبعد ذاكي ونديني l'essentiel امشي ونتقار كولا كولاس la pâte من بعد التشكيل انا امشي تخدم امشي la forme la forme اكني وني هو يعني كاين يختار غاساكي la forme كي تبقى غينني كون كل يوم امشي فغا ذاكي كل زعما نتاع تخمم chocolat tartiner زعما ما تخمم الشاكويا كي كان كيسخم غا رابيرت وست ري غاستاكاكي شغل la poudre voilà. كون زعما ما تخمم chocolat tartiner la confiture ايني وني هو الحشو وني داخل نا وناس تاع داخل اكني وني هو. حبيباتي هنايا حبيت نقول لكم بلي العجينة تاعي كسرت لها الخمير مرتين شغل طلعت لي المرة الاولى وبعد كسرت لها الخمير. après بديت نشكل فيها كما راكم تشوفوا، سمحوا لي، درتها des boules ومن بعد بديت نشكل فيها. انا نقول لكم تشكيل شكلوا كما تحبوا، كما تقول لكم دائما كولا التشكيل يعود ليكم، شكلوا كما تحبوا. المهم كي تنجح لكم العجينة، العجينة هي الصح، خاطرش المذاق يكون نفسه دائريه ومستطيله، اي شكل درتوه او اي شكل تحبوه ديروه. الا حبيتو تديروا كيما انايا يكون على خاطركم، ديروا كيما تحبوا. المهم كيما تقول كولا العجينة. اما الحشو انا درت الشوكولا normal، رابيتها وسكرفتها باش تفهموني مليح، سكرفجتها وبديت نحشي بها البريوش تاعي. انتم تقدروا تديروا اي حاجة في الوسط، شوكولا الطالع او شوكولا normal او confiture، ديروا واش تحبوا. انايا شوفوا كيفاش شكلتها، شكلتها على شكل خبيزات صغار، وشكلتها على شكل des boules brioche normal. وبديت كي طلعوا لي شوية تعمدت حتى طلعوا لي باش نديرهم هكذا خطوط ب la lame كيفاش يقولوا له، باش هكذا كي ما يتنفخوا، كي يتنفخوا كيفاش يقولوا ما تطلعليش كيما الشوكولا من الداخل. انا درتها هذا الغلطة بزاف من المرات، mais بصح اليوم خليت العجينة تاعي حتى طلعت، ومن بعد درت هذاك الخطوط وخرجت لي نتيجة هايلة. وهنايا حكمت صفار بيضة وشوية خل، بديت ندهن بها البريوش تاعي. لقيت راون تفكرين astuce تسديا هي قفيد ومكاش تشري مصلا لا من تجنويت، خاطر ما الا كرا ويو يالا ومن بعد دياين تسني تشلحط بري تفغ دوك لي اوبوض سي داخل voilà تاكي تقبيت نادي فوق اوبوض دي فوق زرانيس. mais par contre ما تشلحظ نتا يويا داين c'est bon يويا صافي خاص انا شطح ديال ال four ودي تففت déformer la forme ينس voilà ذا قد découvrir عن كاساكي parce que شحال ذا بريد تشليحه avant هذه هي déformer la forme ينس تفا دوك la farce نين داخل. ذاكي ما كثويا ما ذهنا الصفار زد ملال تاكل شوية انا الخل يتكاسيوث la couleur يعني ثويا متركل اشكيت ذاكي قيمة كان وحدي تقول الشاكويا شاكويا نيني غاس هذا سخدمه خلطات تاكل شوية السكر راه غاس تسفلا يبا تفغيد يفغيد résultat اشكيت والفنا وتحكو على فلاس او نديني غجرب تيدا كاكيا نزري بلي كي دفع دي les commentaires الجواب نون ودفع بلي كي يعجبكم كاكي parce que كيف كايسين couleur اشكيتو كيف كايس الفنا اشكيت مليح مليح. حبيباتي هنايا بعد ما دهنتها بصفار البيضاء اللي درت لها قطرة خل، دهنت كامل البريش تاعي. وكما راكم تشوفوا بقات لي شوية الشكولا هذيك اللي سكرفجتها، حبيت ما حبيتش نرميها، خلطت معاها شوية سكر. اقسم بالله خرجت لي نتيجة هايلة، حتى انايا تعجبت من النتيجة. خاطرش des fois نكتشفوا نديروا اشياء حتى حنايا نقدروا نخترعوا اشياء، donc في الكوزينة نديروا لمسات الخاصة بنا. donc كولا اليوم دارت لمستها، خلطت الشيكولا مع السكر وخرجت لي نتيجة ولا اروع. اتمنى تجربوها بهذه الطريقة، خاطرش زريخ دائما ندخل كلمة بالقبيلي على بالي باللي تبهركم النتيجة. وبعد كي تكملوا كامل تديروا لها الشوكولا والبيض، تدخلوها مباشرة لل four المشعل لاقصى درجه. كي تطيب لكم من تحت شعلوها من الفوق، خلوها تحمر لكم مليح وتشوفوا النتيجة بعينكم. ذاكي ثورة مي تكفامك ثرمس اين سياقني البريوش ني ثرمس تملايين ثرمس نكيني غام كيوندني غير الشاكو ياكل السكر تسينا تثرما ال four اش تشايم على ما يكفى مي دبا سوادا اش تشايم سفلى اثر les résultats شي قد تاسم سوادا mais وندبا كان سوادا ثويا تبدي la couleur ثوغاي marron هي قد تشايم سفلى دوكي الساريس يتكني البريوش نا غير الخفة ويتبواد اشكيت مخيف la couleur ينس جت كان دي بطري bien سفلى وتبويم déjà كون وتوهم سي les résultats ينس زرا ما ونديني غير فغد اشكيت فغد ذا خففان ويفغد فنين اطاس. ان شاء الله يا ربي تعجبكم la recette تاعي، ما تعجبكم جتي like جتي commentaire ستار تنسيستير في اللون parce que ما لحقيتي كولا كولا تاتي كلها تحرحير كلها وانت تساوي les idées وانت تساوي les recettes كيهان économique ثرنا او نديني غير كونوا او هي هي جاجة ثرا هذه هي ماس تبوفريد. حبيبات كولا هاي لك البريوش تاعنا كيفاش خرج من الداخل، خرج يشهي، خرج مورق، خرج حتى اللون تاعو انا هبلت على اللون تاعو، والمذاق تاع الشيكولا والسكر خرجوا ثنائي ولا اروع. نتمنى تجربوا البريوش تاعي، نتمنى ما تبخلونيش بال j'aime، راني ن insister اليوم حبيت تطلعوا لي la vidéo maximum. ربي يخليكم، ربي يجازيكم. نتمنى تجربوا البريوش تاع اليوم، ما خطرش يستحق التجربه. ننقل لكم، خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. اما كتويم ثقي تقرا la vidéo puisque يوجد البريش نا يفقد اشكي la couleur ينس نهضر راه الكوينس تحكو غير فلاس يفقد اشكي تيفقد ذا خفافان يمكن دهضر فلاس ودهضر غرا او نديني جرف تيد اخيرا تجرب ما la recette سيما نون وتسفوغ la quantité مقرن وتصفرح ماكا كاين نون وتروح ما تتاغم ثوبي توبي سويسو ثربو مالها اكن قارن اخير او نصحفظن اكن قارن صحفظيا غتصقدا ايد تكاري الحوث اخاطر عندي انت مهتشي الحوث وثبيض الفايدة mais ما صحفظ غا كصقيد دينا ثبيض الفايدة ثمقرات اثاني هي كلها صحفظ وين la recette اتمنى غا تتجربم ونتفع la quantité مقرن سويسا صفرح مك اعقال نون وصفرح ايمان نون اي غرايا او نديني غ بضغط ثقيلة نتشارك كنتي لهنا ذي الامان اثيك ان شاء الله.